ابو فاضل والحسين وعلي الكبرى وياهم، ابو فاضل والحسين وعلي الكبرى وياهم. يلا صيحوا يا ناس مشهد الله العباس، ان الله يتباهى بالعبد الصالح. وشلون مثل مباراه؟ يلا صيحوا يا ناس مشهد يلا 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 صيحوا يا ناس مشهد الله العباس. يلا صيحوا يا ناس مشهد يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل. يلا صيحوا يا حبيبي والله وديك مأجورين. هلا بالزوار تعال غدا تعال. الله يبارك فيك. الله يوديك الله يوفقك. هلا بك. مأجورين. لكم والله موجودين. راس مليح. شرب لكم ميه بوجه تعرفوا. عليكم. هذا جاهز والله والدي هذا جاهز والله والدي ممنوع. والله والدي ممنوع. والله والدي ممنوع. مأجورين ان شاء الله. خلص منها Thank you.